السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم على قناة شمس دي زد. جديد شركة ميتا للفيسبوك. أبرز مميزات الوضع الاحترافي على فيسبوك. أتاحت شركة ميتا المالكة لتطبيق فيسبوك وضع الملف الشخصي الاحترافي لجميع المستخدمين في جميع دول العالم الآن، حيث أنه يسمح للجميع بعرض قدراتهم ومهاراتهم بطرق جديدة. وسوف نقدم لحضراتكم في هذا المقال الهام أبرز المميزات التي يوفرها هذا الوضع الرائع للمستخدمين. مميزات الوضع الاحترافي في فيسبوك. يقدم طرق جديدة لكسب المال، حيث يمكن للمستخدمين من خلال الوضع الاحترافي كسب المال بصفتهم منشئي المحتوى، سواء كان المحتوى على ريلز بلاي ستورز، والتي تتيح للمستخدمين كسب المال بطرق مختلفة، فضلا على الإعلانات التي يتم إضافتها أثناء عمليات البث، والاشتراكات التي تسمح للمستخدمين المعجبين بزيادة دعمهم لمنشئي المحتوى من خلال الاشتراك الشهري. طرق جديدة لبناء جمهور. كما يوفر الوضع الاحترافي على فيسبوك توسيع جمهورهم بالعديد من الطرق التالية: التوصيات، والتي قد يوصي بها التطبيق بالمحتوى الخاص بك في قسم الاقتراحات. الدعوات، حيث يمكنك إرسال دعوات بشكل مباشر للأشخاص من أجل المتابعة. أهم المعجبين بك، حيث يتم إبراز المتابعين الأكثر تفاعلاً معك من خلال إشارة خاصة بجوار أسمائهم. الاختيارات، والتي يمكن من خلالها الحصول على تنبيهات بالمشاركات الشائعة، حتى يتمكن المستخدم من التفاعل والمشاركة مع المعلقين. التغريدات، من أجل اختبار القدرة على تعزيز المحتوى المؤهل للإعلانات. طرق جديدة للإنشاء والتعلم. يمنح الوضع الاحترافي الجديد على تطبيق فيسبوك القدرة على الوصول إلى الأدوات الإبداعية وكذلك المواد التعليمية الآتية: لوحة تحكم احترافية، حيث يمكنك الحصول على جميع بيانات الأداء الخاصة بك في مكان واحد، بما فيها تحليلات وإحصائيات تحقيق الدخل على ريلز. مؤلف المنشورات، حيث يمكنك جدولة المنشورات واختيار الأوقات الأفضل لنشرها. فئات الملف الشخصي، يمكنك إضافة فئة احترافية إلى الملف الشخصي والتي تظهر عند البحث عنك بالاسم. مركز دعم المنشئين، والتي تساعد المستخدم منشئي المحتوى في الوصول إلى مواد الدعم بشأن المشكلات الشائعة والتي يتعين عن المستخدمين التعامل معها. عزيزي المشاهد، إذا أردت معرفة كيفية تحويل صفحتك على الفيسبوك من الوضع المبسط إلى الوضع الاحترافي، اشترك في القناة وفعل زر الإعجاب وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد ومفيد. جزاك الله خير الجزاء. إلى اللقاء.